مرحبا، اليوم رح نعمل صفوف تاج لكوب ونص من الطحين مثل ما شايفين. هلا عم بنخله، وهلا عم بضيف ال baking powder 7 جرام، وهون بضيف رشة من الملح، وهون عم بضيف نص كوب من السميد الناعم، وبدنا نضيف ملعقة صغيرة لملعقة ونص من الكركم أو العقدة الصفراء، وبنضيف ملعقة صغيرة من الفانيليا وكوب من السكر، وبحتاج لكوب ونص من الحليب. وهلأ عم بستعمل ربع كوب من الزيت النباتي، ربع كوب من الزبدة الدايبة. بدي يكون قوامه بهالشكل مثل ما شايفين. إذا لقيتوه جامد شوي فيكم تضيفوا له حليب. أنا حطيتهم direct بالوراق. استعملوا ورقتين إذا ما عندكم قالب للكب كيك. استعملت أنا ورقتين ورقتين بكل وحدة. هلأ عم برش لهم شوية لوز، وبخبزهم بالفرن على درجة حرارة 170 درجة مئوية بالأسفل بالأول. وهيك بيكون صفوف الكب كيك جاهزين. بتمنى تكون عجبتكم هيدي الحلقة. Please like, share and subscribe.